قولي لي قبل ما نطيب لك ال cadeau، وقتاش حسيتي بالتقلاق؟ ديري الميكرو. انا مقلقة souvent. تمسك غرتي ولا؟ غير انا ما نحبش، انا شوية هكذا، شوية direct. صح، وقتاش بديتي تقلقي؟ كي ستي نعرفو. ميني وراي واش ما عطيتك- معاك بديتي تقولي له واش كاين 11 زواج، واش كاين؟ واش تشوف وانت في ميزك، est-ce que المراة مليح تغير على رجلها ولا لا لا؟ شوية شويه. بصح انت هربتي وخليتي لنا البلاطو. وانت امين، علاش حبيتي دير لها هكذا؟ ما حبش ندير لها هكايا، انا حبسوني، جاب لي ربي هذا عنده sixième sens هذا. حس باللي تتقلق حس بزاف. باللي شغل couple وكذا ومنا، حس باللي شغل قلت له دخلت لي في واحد ال sujet اللي شغل. الله يبارك، المهم بارك الله فيكم. يعطيكم الصحة. بس كي مخلوعه ولا لا لا؟ دوكا نقول لك بلي صح نعرفوا. تدخل فيك direct. لا لا، je ماشي je ferai la même chose dehors، بصح ماشي هنا. لا لا لا، راح نمد ال cadeau لامين، هو يعطيه لك وراح يطلب منك سماح اللي كان complice معانا. merci beaucoup. OK، هاك. ما تزعفيش، عطاتك toute une gamme. علاش راكي تحلفي فيه؟ علاش؟ يعطيكم الصحة. أمينة، تفضلي معايا، نسلم عليك ونقول لك اسمحي لي اللي زعفتك. راك تشوف يا امين، عندك مرأة تحبك وتغير عليك وقريب ما خلطتها مع حفيظة على جالك. كنتوا هايلين، يعطيكم الصحة. باش تبغي بغيت تساعد. الطوموبيل ديالي هربت لي بها من الدار، طروازو. ما عرفتش اخويا، والله ما عرفت. دراهم. c'est mécanicien انت؟ انا مغربي. مغربي. نخدم على راسي والله خويا غادي. ربي يسهل عليك، واش دير مع اختنا؟ والله ما عرفت نعرفها، الله يعطيني مصيبه. كاين قاعد معها في الطوموبيل خو. كنت رايحين. شكون هذا البنادم؟ واش دير لها؟ واش دير لها؟ شنو هذا؟ شكون تاكلوا؟ اهدر. اليوم نذبحك انت، اليوم نذبحها ونذبحها. اليوم نذبحك. ما تروحش منا اليوم. هذا خوها الكبير، هذا خوها الكبير، فهم. اليوم نذبحك، تركب مع طفله ما تعرفهاش. دير غير خير اخويا، والله غير دير غير خير. زيد فهموا خوها الكبير. انا على ولاد اخويا نصدق في المشكل، انا غير مغربي اخويا، والله العظيم اخويا ما يعطيني اللي يرضيني في وليداتي. هذا عقول ما يهضر ما كان ما يسمع. دخل. والله اخويا ما تنعرف. انا نهضر معاك، انا نهضر معاك، انا نهضر معاك. اسمع. شكون اللي حكى؟ انت خدت انت، واش دخلك؟ واش دخلك تايب بخس روحك كاع؟ دخلش روحك صاحبي. واش دخلك؟ امشي امشي. اصبر. يا اخو اصبر، ما بيا والو، ضربني ضربني ضربني، حاب تضربني. انا قاعد ما تفلها يا اخو. دخلش روحك. انا واش كاين؟ وجبتو مع اختي. والله خويا ما تنعرفها، الله يعطيني مصيبه. الطوموبيل ديالي، الطوموبيل ديالي وهربت يا اخو. اليوم نذبحك. اليوم نذبحك، حق ربي غير نقتلك. شكون انت يا اخو؟ شكون هدايا؟ يا ستار، وش راح صاري؟ سمحونا يا خوتنا، mais هاد الخطرة sûr راح تحلفوا على الخدمة قدام الموتى. قلت لك قسما عظم قلت لك. كيفاش قال لك راني سمعت تخرخيش. موسوس على موسوس. تخرخيش تخرخ. وجا تعيط رمزي. Bon واش نبداو؟ رمزي الباب برك الباب. الباب نسيتها كاع. يطلع الباب ويطلع ويطلع. شنو بدا يتوسوس. طيب اي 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 هاي ابدا رمزي ابدا. Imaginez! ايه ايش مسو؟ شو هنايا هذيك؟ كاين مرا هنا تبان ياو. ها؟ مرا كاينه مرا جنيه ولا شنو غلقت عليا الباب دركا. ايه كاينه مرا ياو. استغفر الله ولا حول ولا قوة إلا بالله ولا أكبر. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. ايش مسو؟ شحال الضوء ياو؟ هاي مصطفى تشوفو. ايش مسو؟ هاي نخرجوا هاي نخرجوا. مصطفى يقلع يجي. الباب الباب. الله صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن احد. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. الصمد! اي! Parce que على بالي علاه تضحك parce que نقول قيموا الحيوانات mais حنا العرب نشوفوا حيوان كشغل حاجة هذا هو ال système تاع الاخر. Mais انت ماشي normal سمح لي. انك تقعد دير بزاف اصوات، دير بر دير كيما هادي ال style هذا تاع la vidéo. قلت لك من الاولى انايا لعبتها بلي انا نكون تحريشه parce que كي تهضر الصح ما تشيع. C'est pour ça كريت لهم دي اللبسه باش parce que الشعب يبغي يضحك على واحد. لا هذا هو كيما نقول ال style اللي كريته. بصح دروك راني بشخصية انه ما فيها الحقيقية نيشان يعني هذا كان تبهليل بالبديه كيما نقولوا باش طاحوا في الفخ. يعني معليش بصح انت ما تنكرش انه هذاك داخل في style بر وجماعته بر هادو. قلت لك style اللي خدموا ب feature. حنا ماذا بينا تقدر تجيب لنا وحده. حنا ماذا بينا تجيب لنا قبل التسجيل اللي عطيتني quelques extraits قبل ما يلحق الاسلام. ماذا بيا تعطينا quelques extraits تاع هادوك اللي تقدر بر وعائلته. هذه feature هذه بر هما الزواق في الراب. هذه ما يميتريزوهاش كاع les rappeurs، يميتروها les rappeurs ماشي كاع اللي كيما نقولوا شغل زواق بر oh yeah yeah okay يا خاه. الزوق هو اللي يطيب لنا الراب، مش كيما نقولوا ملي تبدا الراب وانت غير بلا هاد الزوق. سما هادو ماشي ديال كيفاه هادو بر okay. هادي بر ماشي تاعي تاع Future. انا هنايا yeah oh yeah هادو كلمات هادو معروفين. كي دير انت غادي تخرج كلمات من عندك. ما خرجتش انه شمو فيها، كي ما خرجتش انه شمو فيها تقدر تخرج بر، كي ما خرجتش الضفادع تقدر تخرج. كاين صوالح غادي نكريهم بصح ما بقيتش نخرجهم. ما انت انا شخصيا طحت من قلبي، سمعت بلي كوبيتها سرقتها. هذيك تبقى عندك، هذه ماشي حاجة اللي تكوبيا parce que هادوك شغل الزواق في الراب. انا ما نهضرش نطبق parce que الهضرة لا كيما commentaire فيسبوك بهذا المستوى هذا الاخر. ولا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة.